اللهم صل على وآل محمد. هاي العائلة الثانية، جزاكم الله خير، الله يرحم أمهاتكم. ما أقدر أنزل، هاي محمد ما أقدر أنزل، تعذروني. تعال بابا، هاي ملابس نور، خذها ثواب السيد الشهيد والإمام الحسين. أنا هاي عائلة الأيتام الأخرى. يا الله، قلت لكم ما أقدر أنزل شوي محمد، إذا أنزل تعال بابا، بس تعدق الباب عافية، تعال اخذ هاكو ليدي، شيلهن. هاي ملابس لكم، قل الفاتحة للسيد الشهيد. يا الله يا الله، عادل يا الله، أين هاي العائلة الأخرى؟ جزاكم الله خير. يا الله، أبو مصطفى، الله يسعدك مولاي. أبو حيدر، عليكم السلام، شلونك؟ زين ان شاء الله، الله يديمكم. ثواب الامام الحسين رحمه الله. يا الله، هذه العائلة الاخرى، جزاكم الله خير. بيدي اذن ثواب الامام الحسين، ثواب السيد الشهيد.